بسم الله الرحمن الرحيم. أنا عزام الأيوبي، الأمين العام لملتقى العدالة والديمقراطية. جئت من لبنان إلى باكستان للمشاركة في هذا الاجتماع العالمي المميز الذي دعت إليه الجماعة الإسلامية في هذا البلد العظيم. اللقاء كان بصراحة مناسبة عظيمة لإعادة اجتماع مكونات الأمة على المستوى الشعبي. هذا الاجتماع الذي نعتبره أحد أهم ركائز قيام وقوة هذه الأمة العظيمة، التي وللأسف الشديد خلال الفترة التي نعيشها تتعرض لكثير من المآسي نتيجة تفرق هذه الأمة. لذلك تأتي دعوة الإخوة في الجماعة الإسلامية في باكستان إلى هذا المؤتمر وتضفي عليه الطابع العالمي لتعيد مفهوم الأمة إلى أمة المسلمين، أمة المليارين التي لابد أن تجتمع. إضافة إلى أن الشعار الذي أعطي لهذه الفعالية الكبيرة وهو بناء نظام عالمي جديد أكثر عدلا هو حاجة ملحة ليس فقط للمسلمين في هذه الأوقات، وإنما هي حاجة ملحة للبشرية جميعا. البشرية التي ترزح اليوم تحت وطأة الظلم وغياب العدل وقتل الشعوب البريئة من دون أي سبب. لذلك لابد لأمة الإسلام أن تجتمع مجددا، ولعل هذا الملتقى وهذا الاجتماع يكون خطوة البداية نحو توحيد الأمة وعودة العدل إلى سياق البشرية. نشكر الجماعة الإسلامية على هذه الدعوة، ونستذكر في هذه اللحظات الفكر الذي بنيت عليه الجماعة، فكر الإمام المودودي رحمه الله. لعلنا نسترجع من خلال هذه المعاني قوة الأمة وعظمتها، والحمد لله رب العالمين.